ايه السبب اللي يخلي فروه الراس تكون حرقاك طول الوقت او تألمك لما تيجي تسرح شعرك او تحط ايدك عليه؟ طيب في اسباب تقدر تحددها انت بنفسك انت وقاعد في البيت، وفي حاجات لازم هتروح لدكتور جلديه ويديك علاج محدد للمشكله. اول حاجه تسبب مشكله الم فروه الراس هي القشره، والعلاج هيكون انك تجيب حاجه زي النيزورال او النيزاباكس او السيلينوكير. اهم حاجه الماده الفعاله تكون عباره عن مضاد فطريات قوي زي الكيتوكونازول او حاجه زي السيلينيوم سلفايد. تاني حاجه هو التلجين افليفيوم، ودي مشكله بتحصل بعد ما تكون اتعرضت لضغط نفسي او ضغط جسدي، زي واحده خارجه من حمل مثلا او حد خارج من فتره امتحانات طويله. التلجين افليفيوم عباره عن الم في فروه الراس زائد تساقط في الشعر، والمشكله دي بتتحل لوحدها مع الاكل كويس والفيتامينات خلال 3 ل 6 شهور. تالت حاجه هو انك تكون متعود تغسل شعرك بميه سخنه. الميه السخنه بتسبب التهابات في فروه الراس وبتخلص الشعر من الزيوت المهمه اللي بتساعد على ترطيبه، وده هو اللي بيسبب لك حرقان في فروه الراس. رابع حاجه هو ان يكون عندك حساسيه من الشامبو او الكريمات او الزيوت اللي انت بتستخدمها. خامس حاجه تسبب مشكله الم فروه الراس هي ان يكون عندك نقص في الزنك او نقص فيتامين دي